اهلا بيكم، معاكم اسلام خالد والكلام على ايه. طيب الاول هو شعور الغيره ده سلام. كانوا بيغيروا من بعض. الغيرة إحساس واحد عند الراجل وعند الست. عند الراجل وعند الست. من الواضح باين كده الكلام على ايه؟ كلام على الغيرة. شفتني. مشكلة الغيرة ان احنا بنعاني منها سواء كنا شباب او بنات. تركبك وتضطر ان انت تيجي معايا. وانت ليه شايفاها غيره؟ ليه شايفاها كده؟ ده حب. نسبة الغيرة عند الراجل مش زي نسبة الغيرة عند الست. ان الستات عندها غدة نفسية مش موجودة عند الرجالة، اسمها غدة الهبل. بنغير من اي حاجة، سواء من صحابنا، من اهالينا، من اخواتنا، من اي حاجة، لكن ما توصلش بينا لدرجة ان احنا نغير من اهاليهم. أغار عليها من أبيها وأمها. تعالي باتي عندي، ابوكي بيقعد يلعب في الشنب وانت مش مطمئن. ونغير من ملابسه. يغار عليها من ثيابها. قومي اقلعي. بس ده إن دل على شيء ان الغيرة دي عنصر اساسي بالنسبة للعلاقات، سواء كنت مرتبط، سواء كنت مخطوب، سواء كنت متجوز. كلام الفاضي دي حرمة زعلك لراجل. الغيرة دي عنصر اساسي في الراجل والست. مال ازاي بس؟ ما انا هقول لك ازاي. لو الراجل ما غيرش على مراته او حبيبته ما يبقاش راجل. لا إله إلا الله. ولو الست برضه ما غيرتش على جوزها ما تبقى الست. ده ايه الحكمة التافهة اللي على اخر الليل دي؟ نقعد كده مثلا نستغرب كده، هو في اول علاقه خالص اللي هو علاقه الارتباط بين البنت والولد، ان هي بيقعد يسالها اسئله وان هي بتقعد تساله اسئله، وساعه لما العلاقه تتطور ودخلوا في خطوبه وجواز يقعد يتخانق معاها، وانت بقيتي شيء والله تطاقي ومش عارف ايه، ويقعد يتخانق معاها عشان هي بتغير عليه. ويا ريتش ما تكون طوبة، يكون لغم يفرجع يكسر دماغك. ما تقول ايه؟ طب ما ثانيه واحده، ما في الاول بتغير عليك، تفتكر لما انت تتجوز ايه مش عايز تغير عليك او انت ما تغيرش عليها؟ فعنصر الغيره ده شيء اساسي بين الراجل والست، وعشان موضوع الغيره ده نخلص منه خالص ميبقاش موجود لازم يبقى عندنا ثقه في نفسينا. كده يبقى ربنا كرم من وسع. ثقه في اللي انت مرتبط بيها وثقه في اللي انت مرتبطه بيه. لازم تبقى انتوا الاتنين مديلكوا من بعض الامان وتحترموا الامانه دي. نسمعك كده قول ان انت راكب بورش. تحترموا الامانه بمعناها ازاي؟ ان مثلا انت لما بتكون مرتبط بواحده او انت مرتبطه بيه ما تجيش من وراها تكلم واحد تاني، او ما تجيش من وراها وتكلم واحده ثانيه. ممكن تخليك في حالك. كده خلاص عرفنا ان عنصر الغيره موجود فينا، يبقى لازم ندي لبعض الامان وندي لبعض الثقه، والا هنقعد نشك في بعضينا ونمسك تليفونات بعض ونطلع المكشوف ومش عارف ايه ونقلب الدنيا. فليه بقى؟ خلينا واثقين في بعضينا كده ونحترم الامانه، وبلاش بقى الحوارات اللي بتوجع الدماغ عشان يبرعش ويحنكش ويبقى اخر طعطعه. المهم ما تنسوش تقولوا رايكم في الكومنتات وتشاركونا رايكم كده. عايزين بقى ايه ان شاء الله يا جماعه نوصل لل1000. ما تنسوش تشتركوا في القناه، لو انت مش مشترك انزل اشترك دلوقتي ودوس على الزرار الاحمر وتفعل زرار الجرس عشان يجيلك كل جديد. تنساش اللايك والشير والكومنت برضو، تفاعل معانا كده. والكلام على ايه؟